صاحب السيارة بدل بوبينة في بلاصة أخرى، ومع ذلك ما زالت نفس المشكلة. هذه البوبينة القديمة. أهلا وسهلا. اليوم عندنا عطل خفي شوية، مرة يصير مرة لا. حاولوا نتابعوا مع بعض. قاعدين نستنوا في العطل لين يصير. طبعا عندي حكاية 5 دقائق نستنى فيه العطل. ما زال اها توا صار العطل. عندنا المشكلة في البوبينة رقم 2 ورقم 3، مرة تخدم مرة لا. هذه البوبينة رقم 2 و3، الفيشة متاعها مكسرة، مرخية تتحرك مكسرة من داخل. المحرك خبز. مشكلتنا في الفيشة لهنا، حلها وشوف. الفيشة مكسرة. شرينا فيشة جديدة نركبها ونجربه. ركبنا الفيشة الجديدة تو، والأمور ممتازة عندنا. هذه هي الدقة متاع التشخيص، تعمل دياغنوستيك صحيح تربح برشا فلوس. السلام عليكم.